اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل وسلم وبارك على جسد سيدنا محمد في الأجساد. اللهم صل وسلم وبارك على قلب سيدنا محمد في القلوب. اللهم صل وسلم وبارك على صدر سيدنا محمد في الصدور. اللهم صل وسلم وبارك على علم سيدنا محمد في العلوم. اللهم صل وسلم وبارك على دين سيدنا محمد في الأديان. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أحكم الحاكمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين الذاكرين التائبين العابدين الحامدين المستغفرين الصائمين القائمين الراكعين الساجدين الآمرين بالمعروف. لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين وأنت أصدق القائلين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا ومن أحسن من الله صبغا. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتسريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله أشهد أن لا إله إلا الله الكريم التواب اللطيف الوهاب، الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته السعاب ولانت لقدرته الشدائد السلاب. رب الأرباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وخالق الناس من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومالكنا ورازقنا من الشاهدين، ولما أوجب وألزم غير جاحدين، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب الملائكة المقربين، والحمد لله رب الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب رحمة للعالمين. وصلوات الله وسلامه على رحمة للعالمين وإمام المرسلين وخاتم النبيين، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى آله وعترته الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لك الحمد على ما يسرت من صيام شهر رمضان. لك الحمد على ما يسرت من صيام شهر رمضان وقيامه،
وتلاوة كتابك المبين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك، وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس، وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس. اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا ودليلنا وإليك جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمتشابه ويعمل بمحكمه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ألبسنا به الحلل واسكننا به في الجنان الظلل، واسبغ به علينا النعم وادفع به عنا النقم، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين. فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحسا وعن النار مخلصا وعن النار مخلصا. اللهم اجعله شفيعا لنا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا ممن اتبع القرآن فساقه وقاده إلى الجنة، ولا تجعلنا ممن اتبعه القرآن فزخ في كفاه إلى النار. برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ارفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه، وقلت يا أعز من قائل سبحانه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه، أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وبيانها حلالا وحراما، فيه وعد ووعيد وتخفيف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اللهم أوجب لنا به الشرف المزيد، والحقنا بكل بر سعيد، ووفقنا للعمل الصالح الرشيد. اللهم انفعنا بتلاوة كتابك منتفعين، وإلى نذير خطابه مستمعين، ولأوامره ونواهيه خاطعين،
وعند ختمه من الفائزين وعند ختمه من الفائزين ولثوابه حائزين ولك في جميع أمورنا راجين ولك في جميع شهورنا ذاكرين ولك في جميع أيامنا شاكرين برحمتك يا خير الفاتحين برحمتك يا خير الناصرين برحمتك يا خير الحافظين برحمتك يا خير الوارثين برحمتك يا خير الواصلين برحمتك يا خير الرازقين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا واردنا وارض عنا يا رب العالمين آمين. اللهم أجرنا من النار اللهم باعد بيننا وبين نارك اللهم باعد بيننا وبين نار الدنيا والآخرة اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقاب أبينا وأمهاتنا من النار اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام وسيء الأسقام اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك ربنا إننا سمعنا منادئا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا فثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المنافقين فانصرنا على القوم الكاذبين فانصرنا على القوم الحاسدين فانصرنا على القوم الفاسقين فانصرنا على القوم الساحرين فانصرنا على القوم الفاجرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم
واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وعترته وصحبه ومن تبعهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.